آلو حمزة، هل تبحث عن مكنسة كهربائية محمولة بتقنيات مذهلة؟ نقدم لك الحل المثالي. مكنسة كهربائية محمولة بقدرة شفط قوية تصل إلى 12,000 باسكال، متوفرة لدينا الآن. تتميز بقوة شفط فائقة لتنظيف الغبار والحطام في سيارتك أو منزلك بسهاوة تامة. تجمع بين وظيفتي الشفط والنفخ في جهاز واحد لتلبية جميع احتياجات التنظيف الخاصة بك. تصميمها اللاسلكي والصغير يجعلها سهلة الحمل، مع بطارية طويلة تدوم بسعة 1200 ميلي أمبير في الساعة، لتوفر جلسات تنظيف متمددة دون توقف. كما أنها سهلة الصيانة بفضل صندوق الغبار الشفاف القابل للتفكيك والتنظيف. آلو حمزة، لا تضيع الفرصة. احصل عليها الآن بسعر مميز. الكمية محددة.